السلام عليكم حبايب. اليوم عندنا إهانة الفرخ شيفاز العراقي. مثل ما الكل يعرف انه بالساحة شيفاز العراقي يندعي ملك الساحة العراقية، واحنا نعرف انه الملك يقدر يحطك بالراوتر. خلينا نشوف احنا ردود الملك شيفاز المطي. زين، شيفاز الفرخ مال الساحة منزل 4 مقاطع. طيب خلينا نشوف، يعني هو ملك ويندع ملك الساحة، خلينا نشوف شو منزل. هذا أول مقطع، خلينا نشوف. حويدر المرعب وشلة ملوك الموت في الموقف المحرج. ابن الكلب بدر فاتح مسرحيته، خلينا نشوف. يعني هذا اقوى رد عندك ابن النعال، لك عرض خاص لكم شلع شلة سكايبي خكر الخرفان 1-1. اريد من عندكم رد واحد، رد. انتم مو هكرية؟ تعالوا شوفونا ردكم. قواود مضغوطين تتفرجون على المقاطع مالات. طبعا انا الممنون. ليش انا الممنون؟ لان انتم جاي تصعدوا لي مشاهدات. الحمد لله انه انا عندي جمهور، اعدائي جمهوري. الله، خرفان الساحة، انتم مو ملوك الساحة طلعتوا. ايه جوجل تورج. انت فاهم الموضوع غلط. جوجل موقع بحث ومتصفح، تورج متصفح، يعني انت دامج بين كس امك وكس اختك. زين، اريد الاهانة، اريد الاهانة، اريد الاهانة. وين الاهانة؟ وين بالموضوع؟ انت تنزل لك مقطع الاهانة، انا اقول لك وين الاهانة. هنا انت كاتب بس الاسم، الناس تقراه، حويدر المرعب وشلة ملوك الموت في الموقف المحرج من قبل المطي شيفاز العراقي. غير هسه الناس تفكر انه شيفاز مخترق، يعني شيء عظيم عندهم، لو منزل له مقاطع هيجي كوميدية مسرحية على وجه ابن النقس. لا تنزل لك شيء، انت مو تقول اني هكر، نزل شيء بخير، بس انت مطي. شوف احنا شات حب العمر 77 بعص الادارة، وانا شلت سكابي هكر. انتوا اطفال بلاغات. زين، وانت من تروح على المقاطع هسه راح اطلع لك اياه ونشوف. تروح على المقطع تقول وين الابلاغ؟ طيب جماعتكم اول ما نزل متابعين القنوات، دق تعليقات، دق على المنشورات، دق ديسلايكات، قواوي. ايش قد مضغوطين لعد عمي، جمهور بشدته، حتى شلة تفاعل مو مثلكم. اطلقوا على نفسكم شلة تفاعل هكر. طاحبكم اي والله. لك والله انت جاي تهين نفسك بنفسك. اول شيء انتوا اندعيتوا ملوك الساحة. طيب شوف الفرق بيناتنا، احنا راح ندعي ملوك بس مو ملوك الساحة، احنا ملوك بافعالنا يا ابن الكلب. راح حظك اي والله. شوف افعالنا وشوف افعالكم. هي هاي خلصت؟ طيب نشوف الثاني. شلة سكايبي خكر وهلا هلا مهزلة حويدر المرعب وشلة ملوك الموت المرة الثانية. هسه هو مسوي اختراق كبير، خلينا نشوف. ونرجع وياكم معانا. طبعا هو غير صوته لان صوته يشبه القحبه، انتوا شفتوا صوته من ضحك. هاي احبك اي والله. اي هاي هم ضحكه، لك انت مفكر نفسك زلمة. خلينا نشوف. الطيزه وشله ملوك الطيز. اي هو انتوا خوات الملكوحه يا جماعة الدواعش، خواتكم كلها بالموصل الموجه هناك. اي شاطرين، بس هاي زلة اللسان والسب والشتم، وما عندكم غير السب والشتم. يلا حبيبي كبسة كبسة ما تمشي فيها. زين انت هنا يعني تضحك على نفسك انت، لك بابا انت نسيت نفسك من كنت تكرر بنسخة عادية بشات اكستريم. كمل كمل. ولا هو هذا اللي ما عنده اهانة او ما عنده رد، شو يسوي؟ يقعد يجي يسوي تحشيش. انت ليش ما تفتح لك قناة مال كوميدية وتطلع تنزل مسرحيات؟ ينفع معك هذا الشيء. الروح ومن شلة ملوك الطيز على الزنجي وحش من قبل حويدر مرعب. طاح حظك. اي والله، لك ايش قد مضغوط من عندي، لعد طلعت شلك سكايبي هكر وشي فاز العراق وخابص الدنيا. اريد رد من عندكم كبير وماكو، بس كلكم انتم خوات قحبه وما بيكم واحد شريف. لو انت عندك شرف ما كنت نزلت هذني، لو انت كنت ملك الساحة كان ردك اختلف، ولو انت ملك الساحة كان جيت وواجهتنا. بس انت كلب وتدري بنفسك ما عندك رد. ليش؟ حتى خاف النوبة توقع لك بزلة وفشلة قدام جمهورك، عيني مو؟ لان انت تدعي ملك الساحة العراقية، فما تريد الناس تشوفك انت طفل وفرح. كمل حبيبي. بناء على شرف امك. هي شاطر بس بالسب. يعني هسه انت مثلا من احنا ما عندنا لسان، هسه اقدر اقعد هنا أنا وازخ عليك مطر ليل ونهار. 2 بل 2 بل رحم. انت مبين عليك جديد بالسب حبيبي، فاقول لك شغله، هاي السوالف مالتك جاي تضحك على نفسك بيها، زين؟ وبالعكس انا اكيد ليش اسوي مقاطع عليك، كل ما تسوي اسوي واحد واصعد مشاهدات ومقاطع. باوع شفت نفسك ايش قد فرق انت وفاشل، شلك سكايبي فشل احسن. لو يا الاجا وبعصيك يلا. امشي الفوتوشوب. حظك يلا. الفوتوشوب. حطيت رد قوي ماكو يعني على يوم. زين هذا شنو؟ خلينا نشوف. مهزلة حويدر المرعب وشلة ملوك الموت من قبل شفاز. حويدر مرعب طيدة. اي بعث شلة سكايبي لك مطب، لك مطب. باوع انت واحد فاشل، انا اريد اكد بهذا الفيديو على كلمة انت قلتها. وبهذا الفيديو انت قلت عندي اسبوع فاضي، وهذا الاسبوع راح اشبعكم باهانات واختراقات. طيب انتم مو تقولون حكريه، ليش ما واحد تصرف برد، يعني رد هيك رد في معنى، لو تنزلت مقاطع تحشيشيه على قدكم لو مسرحيات. شوفوا احنا شو مسويين فيكم، بس انتو قواويد ما عندكم بس الكلام. ملوك الساحة، ملوك الساحة، خلي تفيدكم الساحة، طاحظكم اي والله. بس احنا مو ملوك الساحة، احنا ملوك بافعالنا وتاج راسكم، وخليكم مضغوطين وتابعوا فيديوهاتنا. بالعكس انا ارتاح من انت تتابع فيديوهات، مشاهدات، جمهور، تعليقات، دق شلة سكايب صارت شلة تفاعل هكر. هاي زين هذا المقطع الرابع، خلونا نشوف احنا اللي وين نريد رد من عندكم فيه خير ماكو، كله على مستواكم. هذا الفاشل طلعت كوميديين ومسرحية تختاركم بالقام استوديو. هاي طاير فشلت الساحة احسن. راح يسوي راب، صاير رابر من بابا. بالمناسبة انا ما سبيتك ولا راح اسبك ولا اتشرف ولا راح اشرفك انه تنسب من عندي، لان انت واحد فاشل وفرخ. حويدر المرعب تاج على راسك. تتذكر شاقة stream لما نجيتك وقلت لك اختراق شاب زكريا، تخبلت شنو اختراق، بس انت لا تنكر اصلا. الحمد لله انه اني اذا كان عندي مقطع مال تحفيل على الاقل ما راح امسحه وكتبت على نفسي ملك الساحة. لا حبيبي، اذا اريد اصير ملك راح اصير ملك بافعالي. خلينا نشوف الراب مالتك يا فاشل. راح يعض لسانه ويسولف. هاي حتى ضحكتك انا قاعد. جاي هسه جاي انا رافض. طبعا مرة ثانية قلت يعني. مسرحيات كوميديين انتم، ينفع يعني نطلعكم على سينما ونخلي الناس تحشش عليكم تضحك. وكلامك كله افشار، سب، شتم. انا لا سبيتك ولا سبيت حتى اللي وراك، لان انتم كليتكم كلاب واللي ينطيكم اياه على قد. يلا حبيبي خلينا نشوف. هذا المقطع ممكن ما يخلي يشاهد فيهن ويصور. طبعا انا مرتاح لان انتم جاي تشاهدون مقاطعي وصار عندي جمهور ما تفاعل هكر. كمل حبيبي كمل. والقناة المميزة للنجم الشاعر حريقة. أنا عندي هلو. والقناة المميزة للنجم الشاعر حريقة. شاعر حريقة؟ زين انت وين الرب الكلام؟ لكن انت ايش قد فاشل اللعب؟ انا اعرف الملك يعني المفروض مضبوط بكلامه، برده، بافعاله، بس انت فرخ. ليش فرخ؟ لان انت تندعي ملك الساحة العراقية، واحنا نندعي مو ملوك الساحة العراقية، لا احنا ملوك بافعالنا. زين يلا كمل. اهانه ب extreme قبل النعال، انت ب extreme حتى تحفيل ما كنت تعرف تحفل. لو نسيت اصلك يا ابن التحفيل كنت تكرر بصبعك بالنسخة العادية. طاح حظك يا والله. يا حبيب نونا العراقية سالي. انت الساعة كوكب بدون بوم بوم. هذا انت لو واحد وياك. كمل كمل. ترى لك انت بابا جاي تغني لو تزرب على روحك. هذا يمكن من شاف الاهانات دق على راسه فوق بالحمام كان يضرب، نزل لك الموبايل وقام يسجل. يلا كمل كمل يا المعادي. اما احنا من طلعنا فانتم ما لكم اي مكان بعد، يعني انتم كنتوا ماخذين راحتكم بالساحة، لا احد يواجهكم، لا احد يحاشيكم، خيانة، لعب بلعب. بس لا حبيبي انا هسه قدامك وشوف الرد مالتك هذا بالزايد تنزل لك مقطع تحشش على روحك. لا هو هذا ردكم يا شله سكايبي؟ راحتكم اي والله. المهم شلة سكايبي وخاصة الدنيا وانتم ملحوصين قواويد ما بيكم خير، الكبير بيكم ينزل له مقطع يحشش على امه. يلا برب تاج راسكم الملوك بافعالكم.